المغربي سفيان رحمي يأهل نديه العين إلى نصف النهائي بعد مباراة دراماتيكية. في ليلة مليئة بالإثارة والتشويق، تمكن فريق العين الإماراتي من التأهل إلى نصف نهائي دوري أبطال آسيا لكرة القدم بعد مواجهة مثيرة مع نادي النصر السعودي. تصدرت العين المباراة بتألق استثنائي وإرادة قوية، لتنتهي المباراة بتعادل مثير بنتيجة 4-4 بمجموع مباراتي الذهاب والإياب. كانت المواجهة الإيابية بين الفريقين حافلة بالأحداث المثيرة، حيث نجح النصر في تحقيق فوز صعب بنتيجة 4-3 في الوقت الإضافي، بينما تمكن العين من تحقيق الفوز بهدف نظيف في الذهاب على أرضه. وفي المباراة الإيابية، سجل للنصر عبد الرحمن غريب وأليكس تيليس والنجم البرتغالي كريستيانو رونالدو من ركلة جزاء، بينما سجل للعين اللاعب سفيان رحيمي هدفين وسلطان الشمسي. تألق العين بروح قتالية عالية، وتمكن من تسجيل هدف التعادل في الدقائق الأخيرة من المباراة، لينتهي الوقت الإضافي بالتعادل ويتوجب التأهل عبر ركلات الترجيح، حيث تألق حارس المرمى ولاعب العين بتحقيق الفوز بنتيجة 3-1. بذلك يثبت نادي العين الإماراتي جدارته وقوته في المنافسة الآسيوية، ويبصم بقوة على بطاقة العبور إلى الدور نصف النهائي، ليثبت مكانته كواحد من أبرز الأندية في القارة الآسيوية. تألق لاعب العين بأداء استثنائي، حيث بذلوا جهودا جبارة على أرض الملعب وأظهروا إصرارا وإرادة قوية لتحقيق الفوز. لا يمكن إلا أن نشيد بأداء اللاعب سفيان رحيمي، الذي قاد فريقه بتسجيل هدفين رائعين وتسهيل الطريق لتأهل الفريق إلى الدور القادم. من جانبهم، أظهر لاعب النصر شجاعة وقتالية على مدار المباراة، ورغم الهزيمة إلا أنهم قدموا أداء مميزا وأثبتوا أنهم فريق يستحق التقدير والاحترام. تألق حارس المرمى في ركلات الترجيح، كان العامل الرئيسي في فوز العين، حيث قام بتصديات رائعة أنقذت فريقه من الهزيمة وأهلته إلى الدور القادم. بهذا التأهل يتطلع فريق العين إلى مواصلة مشواره في البطولة بنفس الروح والإصرار، والسعي نحو تحقيق اللقب الغالي الذي يسعى إليه جميع الأندية المشاركة في دوري أبطال آسيا. إن ما شهدناه في هذه المباراة هو الروح الحقيقية لكرة القدم، حيث تلاحمت الإثارة والتشويق مع المهارة والقتالية، مما جعلها مباراة لن تنسى بسرعة وستظل خالدة في ذاكرة عشاق اللعبة. لا تنسوا الاشتراك وتفعيل زر الجرس.